20 رجعت من جديد مع رئيس نادي الزمالك السابق والمعزول مرتضى منصور والملقب حديثا بسياده الموسيقار. رجع تاني لاسطوانه بحة. يقول لك ان بحة بعد ما غاب عن النادي الاهلي بيتعثر مباراتين على التوالي، ونادي الزمالك بيكسب اهو متالق في البطوله العربيه. كسب الاتحاد المنستيري 4-0 بكل سهوله، لان ما بقاش في حاجه اسمها بحة. لما كشفناه ما بقاش موجود، والنادي الاهلي هو اللي بقى يخسر. النادي الاهلي خسر 3-0 من بيراميدز، هو اللي بيقول كده. والاهلي تعادل بعدها مباشره مع حرس الحدود، وكسب الداخليه في كاس مصر بالعافيه. طبعا ده مش كلامي، ده كان كلام الموسيقار. السؤال هنا بقى، نفترض ان الموسيقار كلامه صحيح، هل انت موافق ومؤيد للي بيعمله الموسيقار والضحك اللي بيعمله الموسيقار ده ويغطي على فشله الاداري وجمهور نادي الزمالك يوصل له صوره ان بالفعل نادي الزمالك بيطارد من قبل النادي الاهلي؟ طول ما الراجل ده موجود في الزمالك عايز اقول لك ان الزمالك مش هيقوم لقومه ثانيه. ما تقوليش بقى الزمالك كسب الاتحاد المنستيري. الاتحاد المنستيري انا كسبنا في رادس 1-0 مع الرأفة. تونس اصبحت كرويا على مستوى الانديه والمنتخبات متدهوره بشكل كبير جدا، بالتحديد في اخر 5 سنوات. الترجي التونسي وصفاقس التونسي والاتحاد المنستيري مقدمين مستويات سيئه جدا، وثلاث انديه في تونس. الخبر الحقيقي النادي الزمالك هيبقى امام الشباب السعودي والنصر السعودي. ما تمشيش ورا اوهام مرتضى منصور اللي اصبح مكانه كلكم عارفينه، وبقى حد يسيب لي رقمه في الكومنتات. ما تنساش تحط لايك للفيديو، ما تنساش تعمل سبسكرايب، وانتظرني في فيديو قادم ان شاء الله.